trois entrées شرقيين وميزي لو بابا غنوج حمص et le لبنة. تبعوني باش نوريكم كيفاش توجدوها عندكم في الدار. Alors la première entrée اللي غنبداو بها هي بابا غنوج. Alors pour faire بابا غنوج غتحتاجوا الدنجال دونك دي زوبرجين اللي غادي تشويوهم فوق البوطه اولا في الفران. من بعد بيان سور كنديروهم في ان ساكون بلاستيك باش يعرقوا شويه وكنزولوا لهم لابو بحال باش كنشويو الدنجال ديالنا. دونك ها هما غناخذوا ان ميكسور ولا بحال هكا روبو غندير فيه داك الدنجال ديالي اللي شويتو. دونك جو الميتر ايسي. تقدروا ديروهم في الميكسور كم تقدروا تقطعوهم غير بالموس حتى يوليو فريمون اون تيكستور بيان فوندونت كاع حتى هما كيجيو مزيانين هكاك. دونك لا جي انا بور موا 3 اوبرجين j'en fais pas mal parce que j'ai du monde ce soir. دونك ديروا على حساب القياس ديالكم. اي لا غادي نزيد الطحينه. دونك الطحينه اللي هي بيان سور لا بات ديال لي سيزام. دونك غادي نزيد عليه كما قلت لكم الطحينه هنايا. دونك regardez la quantité على حساب بيان سور لا كونتيتي شنو عندكم نتوما ديال الدنجال. فرانشمون انا ما كنعبرش ما كنديرش بالعبار باردون كندير عينكم ميزانكم شوفوا. دونك جوني مي هنايا واحد القياس ديال زليفه صغيره بحال هكاك avec 3 aubergines. Voilà. Et je vais rajouter du sel. دونك مليحه على حسب الذوق ديالكم. غنحتاجوا شويه ديال l'huile d'olive. نزيدوا واحد المعلقه ديال الياغورت ناتور. فوالا نزيد عاوتاني واحد شويه. ودابا شويه ديال الثومه على حسب الذوق ديالكم. الثومه مو جيم بيان لاي دونك جو ميت سا ابري غندوق ونشوف. اي ان بتي بو دو سيترون دو جو دو سيترون وغنطحنها. الا كنتو ما استعملتوش الغوبو سكو فوزالي فير سي كو غطحنوا داك الدنجال ديالكم مزيان غتقطعوه مزيان صغيور ديروه في ان سالادي وعاد تزيدوا عليه هاد لي زانغريديون كاملين. داكوغ. Donc là, moi je vais mixer. Donc d'abord غنحلو عليه من بعد ما طحناه. Voilà, et regardez-moi cette texture onctueuse. Regardez, hop, ديال البابا غنوج ديالكم. N'hésitez pas toujours à goûter et bien sûr l'assaisonnement على حساب الذوق ديالكم. واش نزيدو شويه الحامض ولا نزيدو الثومه ولا على حساب الذوق ديال كل واحد bien sûr. Et voilà. Pour la deuxième entrée, غادي نديرو hummus. Alors pour ça, vous avez besoin ديال الحمص اللي هو رقدناه bien sûr la veille وكنسلقوه حتى يطيب مزيان عاد يمكننا نستعملوه يكون فريمون بيان طايب. سينو ما عندكمش الوقت تقدروا تستعملوا الحمص اللي كيكون في لي بواط كونسيرف. دونك فوالا غادي ناخذ الحمص ديالي. دونك moi j'en ai une quantité qui est pas mal. Je pense الا درتو الكونسيرف ça sera moins que ça. دونك فوالا كنديروا الحمص هكا وغادي نزيد عليه ثومه على حسب الذوق. انا كناكل الثومه اي طحينه. دونك بيان سور ماشي لا صوص طحينه كيما شرحت لكم. الطحينه هي ديك اونيكمون خصكم تشوفوا توجور في لا كومبوزيسيون ديالها خصو يكون فيها غير كومون دير غير لي سيزام. داكوغ ما يكونش فيها شي حاجه اخرى السيترون ولا هذا حيت الا كان فيها كتولي بيان سور سي بلو دو لا طحينه مي سي لا صوص طحينه اللي حنا غنوريكم في اون اوتر ريسيت كيفاش كنصوبوها. Et là, je vais faire aussi, je vais rajouter un petit peu de sel. Bien sûr, le melha غتزيدوها نتوما على حساب الذوق ديالكم. Et on va mixer. Bien sûr, نتوما كتحركوا مرة غادي تحلوا comme ça باش نخلطوه نعاونوا الغوبو ديالنا bien sûr ملي يطحن. دونك فوالا من بعد ما طحنتو ريغاردي كيكون باقي معلك هكا. داكوغ باسكو مازال غادي نزيدو لو جو دو سيترون وزيت البلديه. سا ديبون دو روبو ديالكم. دونك الا كان انا حيت هذا كيتحلي واخا ما فيهش لو ليكيد سينون فو بوفي راجوتي شويه ديال الماء ديال الطياب ديال فاش طاب الحمص ولا ديال اللي كان في البواط تقدروا تزيدوا شويه غير باش كطحنوا منو ميتي با بوكو. داكوغ ولا سكو فو بوفي فير سكون في اوسي سي كو طحنوا الحمص ديالكم بوحديتو عاد من بعد نزيدو ديك الطحينه اللي درت توتالور باش ما تتعلكوش وكيجي ساهل في الطحين. دونك دابا جو في راجوتي دو سيترون. دونك دو جو دو سيترون بحال هكا. ريغاردي على حسب الذوق. مو جيم بيان شويه الحموضه وغنزيدو ان بتي بو دويل دوليف حتى هي. فوالا غنزيد شويه ديال الكمون فريمون غير ان تو بتي بو د الكمون. moi j'aime bien faire petit goût de cumin
Et je vais vous montrer d'abord l'ingrédient secret qui a avec la texture crémeuse au béda. Donc d'abord, غادي نزيدو des glaçons. شويه de les glaçons, regardez un, moi je vais mettre deux. C'est même pas 3, c'est 2 et demi. اللي هما كيعطيو فريمون كيديروهم هادي كيديروها في لي ريستورون باش كيعطيو داك لا تيكستور كتكون غدا البيوضه شويه الحمص كيبيضوا وغنطحنوا كلشي. Donc voilà, ملي كيتطحن مزيان, regardez la texture ou la couleur ديالو كتولي bien claire. Donc هذاك les glaçons vraiment donc les glaçons vraiment كيعطيوه واحد la couleur magnifique كيبيض شويه الحمص ما كيبقاش صفر. Et voilà, et on le sert. Alors la troisième entrée شرقية حتى هي اللي très facile à faire, il y a l'abna. L'abna chenahia en fait c'est comme un fromage blanc ou la jbin qui est très onctueux ou très facile à réaliser. غتاخدوا un yaourt nature, d'accord, du yaourt nature على حسب القياس ديالكم اللي بغيتو ديروا ديال اللبنه, comme ça ها هو حطيتوه انا هنا, وغتاخدوا ديروا فيه شويه ديال الملحه, un tout petit peu de sel. Vous mélangez. ومن بعد شنو كنديروا كناخذوا الزيف واحد ان torchon blanc, donc je pense انا كنسميوه زيف حياتي, je suis pas sûre, mais en tout cas un torchon blanc اللي كيتباع عند العطاره. دونك ها هما, donc je l'ai préparé انا قبل. دونك كناخذ ان torchon blanc كتخشيو فيه هاد لو ميلانج ديالكم ديال لو ياغورت ناتور اللي فيه الملحه, وكنحطوه فيه وكنديروه يتقطر pendant au moins 24 heures. قد ما تقطر قد ما داك اللبنه ديالكم كتكون onctueuse. Donc regardez انا خليته هنايا سي بلوس كو 24 heures on va dire, واحد النهار وشي شويه كتبقى كيجي الماء هنايا, فوايي كيطلق لنا الماء. Donc là غادي نحلوه on va découvrir اللبنه ديالنا كي وجات. سي je vais utiliser, regardez c'était comme ça et regardez la texture كيف ولات. مي هذا فريمون خليته يتقطر مزيان, داكور. الا ما تقطرش بزاف كيكون ان بو بلو فازك, هو نتوما كتخليوه وما كيزيد. دونك ها هي اللبنه ديالي, دونك غنهزها et on va la mettre dans un bol et regardez-moi cette belle texture que je retrouve. Regardez, c'est magnifique ça, hein. Voilà. Donc mes trois entrées شرقيين ها هما. اللبنه زدت فيها شويه ديال زيت لويل دوليف من الفوق, زيت البلديه, avec un petit peu ديال الزعتر. دونك هذا درت انا زعتر لبناني. الا ما عندكمش ديروا غير الزعتر من الفوق et c'est très très bon pour les petits déj. Donc ensuite بالنسبه la même chose pour le baba ganoush, زدت فيها un petit peu d'huile d'olive et pareil pour le hummus et j'ai décoré un petit peu avec tahmera ou la paprika. Voilà, bon appétit et comme diraient mes amis libanais, صحتين.